عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 813 ونحن في كتاب الحج، وعنوان هذه الحلقة ثم أتم الصيام إلى الليل. لأن هناك اختلاف. أنا كنت شخصيا بقول الليل بقى لما حين يجن الليل، الواحد مش ينتظر المغرب بالغروب الشمس، لا ينتظر شوية كده 5 دقايق 10 دقايق. وبعدين تبين لي ان لا، هو الليل بيبدأ بغروب الشمس، واستلزم هذا تدبرا قرآنيا. معنى هذا ان احنا لا نجدب الذين يتأخرون في الإفطار بضع دقائق أو نص ساعة بعد غروب الشمس. كل واحد حر، لكن هو كله في دائرة المباح، لكنه قرآنيا ينتهي الإفطار ويحل موعد، ينتهي الصيام ويحل موعد الإفطار مع غروب الشمس. طبعا احنا قال سبحانه وتعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. لم تكن هناك ساعة بقى زمنية يقول لك الفجر بالساعة 5 الساعة 4. لكن هو ربنا سبحانه وتعالى جاء بشيء دليل ان حين يتبين لك الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر. فبالتالي بقى هنا بقى يكون بداية الصيام. وليس في القرآن الكريم على الإطلاق حكاية الإمساك دي. الإمساك دي صناعة فقهية رديئة جدا، اللي أقول لك بقى الواحد قبل الفجر بنص ساعة يمسك. وبرضه ليس في الإسلام حكاية السحور، إن الواحد يجي قبل الإمساك ويملى بطنه ويقول لك ده سحور عشان خاطر يستعين به على الصيام. ده كله كلام هجص، من ده بقى من اللي هو الصيام في الدين الأرضي فليس في الإسلام حكاية إمساك، ليس في الإسلام حكاية سحور. يقول لك تسحروا مش عارف يحصل لكم إيه. ده الواحد لما بيسحر بيصحى تاني يوم زي ما يكون مضروب علقة المهم، نمسك الأول بعض الظواهر الطبيعية التي أشار إليها رب العزة في القرآن الكريم. هو من الإعجاز الكوني أن الأرض تدور حول نفسها وتدور حول الشمس. إذن في هنا دوران مزدوج حول نفسها وحول الشمس، وينتج عن هذا تتابع الليل والنهار. إن طبعا الأرض لما بتواجه الشمس بتاخد الضوء بتاع الشمس وهي بتدور حول نفسها، فإذا الضوء بتاع الشمس بيلف حوالين الأرض شيئا فشيئا. ده طبعا غير القمر، لأن القمر له وجه واحد بس ما بيدورش حوالين نفسه. فالقمر له جزء مضيء اللي هو بيواجه الشمس وبيواجه الأرض ونشوفه، الجزء الثاني لا نراه. وللقرآن الكريم تعبيراته الموحية في هذا. خلي بالك القمر لأنه هو له وش واحد ما فيش فيه هو الليل بتاعه في الناحية التانية مستمر، والنهار بتاعه المواجه الجزء المواجه للشمس النهار فيه مستمر. لكن الأرض لأنها تدور حول نفسها في دورانها حول الشمس، فبيكون في اختلاف في مقدار الليل والنهار بين الشتاء والصيف. الشتاء بيبقى يطول فيه الليل ويقصر فيه النهار، والصيف يطول فيه النهار ويقصر فيه الليل. يقول سبحانه وتعالى: وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. ده الآية 80 من سورة المؤمنون. وفي يقول سبحانه وتعالى: أن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب، اللي هو 190 من آل عمران. إذا ده كله مرتبط بخلق السماوات والأرض. وعن حركة الليل خلف النهار وحركة النهار خلف الليل. النهار بيزحف ورا الليل والليل بيزحف ورا النهار، هما الاثنين مع دور الأرض
ده بيزحف ورا التاني. إذا هما الاتنين بيتقلبوا ورا بعض. يقول سبحانه وتعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. خلي بالكم إن هذه الآيات نزلت يعني في القرن السابع الميلادي. الناس مش كانت يعني تعرف هذه الحقائق. في هذه الحركة يبدو النهار وهو يطارد الليل، ويبدو الليل وهو يسعى وراء النهار. ما هو الأرض بتدور، فكل شوية الشمس، ضوء الشمس بيخش في حتة، بيقلب الليل اللي هنا إلى نهار، وفي نفس الوقت الناحية التانية بيسيب ضوء الشمس بيسيب حتة، فالليل بيزحف من الناحية دي. فإذا في عملية مطاردة جميلة جدا. كل الليل والنهار كل منهما يسعى خلف الآخر في حركة لا تهدأ. والتعبير القرآني في هذا غاية الإبداع. ربنا سبحانه وتعالى يقول إيه؟ يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. ده الآية 54 من سورة الأعراف. يغشي يعني يغطي. ربنا هو اللي بيغشي الليل بالنهار، وده يطلب ده حثيثا، ده ورا ده وده ورا ده. ويقول سبحانه وتعالى: لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. ويقول سبحانه وتعالى يعني برضو يغشي الليل النهار إن في ذلك الآيات لقوم يتفكرون. وربنا يعني في الآية بتقول: أو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا من كل ثمر وجعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك الآيات لقوم يتفكرون. حكاية مد الأرض دي من أجمل التعبيرات عن دوران الكرة الأرضية، يعني عن كروية الأرض. لأن لو احنا تخيلنا الأرض دي بطيخة مثلا، وفيه نملة بتمشي فوق سطح البطيخة ديت، لا يمكن للنملة أن تصل إلى نهاية البطيخة، لأن هي الأرض البطيخة دائرية. فإذا الشكل الدائري لا نهاية له، إذا هو ممدود على طول. من هنا بقى ده يعني قضية إن الأرض تواجه الشمس وهي تدور حول نفسها، إذا هي ممدودة، بالتالي الليل والنهار ورا بعض شغالين على طول. وطبعا في سورة الزمر: خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار. يا سلام! ويكور النهار على الليل. شوف، يكور يعني الأرض كورة، وجزء من الكورة ديت الأرض النهار بيتكور، يعني هو نص اليوم نهار ونص اليوم ليل، وده بيتكور ورا ده وهو بيلف حوالين نفسه، اللي هي الأرض بتلف حوالين نفسها. طيب، هنا بقى الموضوع بتاعنا نخش فيه اللي حكاية ثم أتم الصيام إلى الليل. وقتي بقى بيبدأ الليل. هنا لما الشمس تبتدي تغيب، يعني معناها ان هي زحفت، يعني زحف الليل على النهار. بيبقى فيه من عند غروب الشمس بيبقى فيه لسه لا تزال هناك أضواء من الشمس، يعني الشمس غربت لكن لا تزال هناك أضواء. فبين المغرب بتاخد فيه فترة لغاية لما آخر ضوء من أضواء الشمس يكون مشي، وبكده تأتي العتمة أو يأتي وقت العشاء، يأتي وقت الليل. يعني خلاص الليل هو إيه، يعني ابتدى يتحكم. لكن البداية بتأتي من إيه؟ من أول غروب الشمس. فأول غروب الشمس هو بداية الليل. وبعد كده معنى كده بقى ان بدايه الليل بعد كده اثار النهار اللي موجوده بتتضاءل شيئا فشيئا لغايه لما ما يكونش منها اي حاجه. نفس الحكايه في الفجر. الفجر معناه يعني تفجر الانوار، يعني تفجر الضوء. بياتي اول ضوء فبيبدا فيه الفجر. بعد كده يتكاثر الاضواء، يبقى اذا بقايا الليل يعني بقايا الليل تروح تذهب لغايه لما بقى الشمس تسود، ويبقى بقى اللي بنسميه فالق الإصباح. الصبح جاء. هنا التعبير القرآني هنا رائع جدا. حكاية يولج الليل
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. الآية 61 من سورة الحج: ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر، ويولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر. ده يعني في سورة فاطر وفي سورة لقمان. يولج يعني يدخل، يعني معناها إن الليل بيدخل في النهار، لكن يكون في بقى لسه في نهار لكن الليل دخل فيه. أول ما الغروب يأتي يبقى يبتدي هنا بقى الليل، ابتدى الليل يدخل هنا. وأول ما النهار يأتي بالفجر حين تتفجر الأنوار يبتدي النهار يدخل هنا. فإذا يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، والاثنين متساويين، أن أحدهما يدخل في الآخر. معنى كده أن هو بتبقى في فترة زمنية تكون فيها بعض أضواء باقية من النهار، ده بعد غروب الشمس، لكن بيبقى الليل ابتدى فعلا من هذا الوقت. وبيبقى بالنسبة للفجر برضو بعض بقايا ليل موجودة، لكن بتبتدي النهار يبتدي يعني يتحكم شيئا فشيئا بعد الفجر. بالتالي بقى فهناك أوقات لليل وأوقات للنهار. وربنا سبحانه وتعالى يعني بتصوير بديع يصور لك قدوم الليل. يقول لك بسم الله الرحمن الرحيم: والليل إذا عسعس. إذا دي حركة، يعني وإذا محمد آت، يعني إذا محمد جاي كده ماشي. يقول لك والليل إذا عسعس. شو كلمة عسعس ديت؟ يعني واحد مخبر ماشي بيتعسس ورا الناس، بيمشي كده هوينا شيئا فشيئا. والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. عسعس يعني مشي شوية في شوية. يبقى بيبتدي الليل مع غروب الشمس، دي البداية، ودي بداية الليل، وده بداية الإفطار في رمضان. وبعدين بعد كده يبتدي الليل بقى يزداد لغاية لما يأتي وقت العتمة أو وقت العشاء. وربنا سبحانه وتعالى برضو يقول لك والليل إذا يغشى. إذا برضو يغشى يعني يغطي، يعني يغطي النهار. مش مرة واحد روح طالع ليك الدنيا عطروت تروح ضلمة يعني سرمدا مفاجأة، لا، ده شوية في شوية. لكن هو بيبتدي من أول غروب الشمس. وبرضه مش نفس الحكاية في موضوع الفجر، إن مرة واحدة تلاقي الشمس طالعة في وشك، لا، ده تبتدي شوية في شوية. وربنا سبحانه وتعالى يقول والليل إذا سجى. يقول لك والليل إذا أدبر، ده لما يكون في الفجر. كلمة إذا دي زي ما أقول لك بتدي فترة زمنية للتحرك. وعشان كده بقى نبقى بنفهم ثم أتم الصيام إلى الليل، يعني معناها أن الليل مع بدايته من أول الليل إذا يغشى، من أول الليل إذا يعني سجى، من أول الليل إذا عسعس. ده معناها الليل من أول غروب الشمس. ده وقت طبعا محدد جدا، وممكن أن تدركه العين المجردة، أن أنت بتشوف إن الشمس غرب قرص الشمس، ده الاختلاف فيه. مش حد يقول لك لا كذا مش كذا، أنت ممكن تشوف الكلام. طبعا نرجع بقى للجماعة الغلابة اللي هم بتوع بقى الشمال الجليدي القطبين والكلام ده كله، هم طبعا يقدرون الليل والنهار على حسب شغلهم وعلى حسب عملهم. وإذا حد منهم تعبان خلاص يا عمي أفطر وادفع فدية. أهلا وسهلا بكم ورحمة الله وبركاته من هذا القرآن وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.